غير ما يحسني حد، خاطر حكاية بيناتي انا وياه اليوم باش نفضها كي درا شنو تعمل. راس راس، عندي برشا ما حكيتش عليها باش نحكي عليها اليوم. كلم فيك حكم وخيتي، لاباس؟ حكومة راكي قارتيني وفدتيني وفتقتيني من بعض. حكومة بلا مع بعضنا، الجمهور يحب يسألك. لاباس؟ ما ظهرني خاطر الشعب مش لاباس بصراحة، ولا العظيم. شو معناتها عادي، معناتها قول ما يسالش تكلم كانك انا وحد، نحسبني وخيك، انا راس راس ما يسمع فينا حد. هي normal، كان مريضة شوية، بالكش عندك السخان. كان عندك سخان ولا تحبي ترتاح بري ارقدي، ما يصيرش. قولي يكفي، قولي برجولية راني نحب نرتاح، ارتاح 10 ولا 20 سنة ارقدي فيهم مليح اكثر ما كي راقده، ومن بعد ارجع نستنوك، راهو ما عندنا حتى مشكل، نستنوك. راهو تعرف شنو شيء يدوخ، راهو صدقوني شيء يهبل في الحكومة هذه، وقال شنو ما عندناش تجربه، باش لازك ترشحي في روحك. والله شيء باه، باش لازك يا بدي، راهو شعب عامل ثورة، راه الحكومة بنيت عمي يا اخي تتعلمي في الحجام على روس اليتامى. يا ريدي خيرين يا خويا، خدمي شنو كثرتي لها بصراحة. قولي يكفيك، قولي برجولية راهي صعبت علي الحكاية، ما نجمش نخلط، ما نجمتش. بالله نحب نسألك يا حكومة، يا اخي متكيفه؟ شو ندوخ؟ ولا شيء كان متكيفه تكلمي normal، ما عندناش مشكلة، نحن شعب esprit، نسيبوا لك اللعب، والله العظيم لا نعدوك تحليل بايجي، اما على الاقل تكيفي وتفكرين. ولاش نسيتنا وخيت؟ راهو شيء يدوخ، والله كان نهار فرحت شوية باش ما نظلموهاش، خاطر عندها سلبيات وعندها ايجابيات. فرحت كي سي حمادي الجبالي يذكروا بالخير مشى لك حيزوه، شوف اش عمل عرعور على كالزبابل ودرا شنو الوساخه، عجبني بصراحة. اما في الاخر فسد، قال نحملوا الحكومة المسؤولية. سي حمادي خد شنو؟ بالكشي بعثتك الامم المتحدة باش تزورنا. قال لي عادك السيد رئيس الجمهورية سي منصف المرزوق، يا مرزوق غيرك رئيس، راه تعرفش معناتها الرئيس؟ يا اخي ماكش مصدق؟ يا اخي ماكش مصدق؟ والله العظيم رئيس، اقسم بالله العلي العظيم راك رئيس. بالله المرزوقي شنو؟ رئيس. صدقت تو خلينا نكذبوا عليك. وكان نهار شو طلعت لنا بها المرة اللي فاتت، قال تونس الى اين؟ ابي كانت الشوفير ما تعرفش وين ماشيين، نحن باش نعرفوا. شيء دور ولا شيء دور. سي مرزوق يا اخي وينك مواد الافطار؟ وش بيك ما مشيتش سنة لدار العجز؟ وينك الاعانات ولا تستنى حتى تجي الانتخابات؟ ايه خويا شنو برجولية يا حكومة، اسمع انا نكلمك راس راس، انا وحدنا ما يسمع فينا حد. كان تونس يا خويا كان ننصحك نصيحة، شوفي وجهك في المراية. ولا تعرف شوفي وجهك في المراية، ترى وجهك ملخلخ واصفر، تحبيش كاسترونجيه تهدي بيه اعصابك. يا خويا تحبيش نهزك لسيد الحلفاوي نكويلك. نحسك مفجوع على خاطر برجولي، ولا نحلوا عليك كتاب. بالك شي مسحور، اسمع راه خاطرك جماعة المعارضة يعملوا راه. باهي ولا بالكش ياخذوك بعين، ولا قول علاش باش ياخذوك بعين على زينك. ونقول علاش ياخذوك بعين على زينك، على قدك، على خدمتك اللي تخدمي فيها. تفرج السيد شهرين يخسر 200,000 ما خلصش فيها، 200,000 ياخذوا بهم حمص هما كل يوم. يا اخي واش بيك رايضه، خليك رايضه وكاهو. ننصحك نصيحة بالحق. شنو كلمتني كيفاه عامل فيك الصيام؟ نستنوك بعد رمضان. باه نستنوك، اما نقول لك من تو سكتنا عليها ياسر برجولي، سكتنا عليك، سكتنا عليك، طفينا عليك الضوء، قصت علينا الماء. شيء هاو ننصحك من تو، انهضي لا ينهضوا بيك. الانتخابات جاية على الابواب، اخدم على روحك باش ما تقولش من بعد ما نصحتكش، انا نصحتك، نيتعامل رجلي امورك. ونرجعوا لكلام شكسبير توحشناه، عندنا برشا ما حكيناش عليه. لا يغرك نوار دفله في الواد عامل ذليل، ولا تعجبك حكومة حتى تشوف الفعايل. محمد العربي النجمي.